السلام عليكم، مرحبا بكم زبائننا الكرام. رانا جبنا لكم طابليه promotion. السومه هذه ما بانت لي دورو 58 ولاية ما غاديش تلقوها. فيها خمسة تاع les couleurs. كاينه هاد ال couleur هايا لا في ال rose، هايا لا هايا لا، فيها الموف هكا 20 mille وغليظه وكاع، هايا لا غليظة وكاع 20 mille. فيها هاد ال couleur ثاني هاهو لا، même les couleurs تاعها شابين، جاية جلد غليظة، فيها الجيب هنايا في الوسط ها voilà، فيها ال noir شي جماعة بكرو هايا 20 صاي. جماعة اللي قالوا لنا على القابسه هذه تاع ال cosmétique، انا زدنا جبنا منها صاي سومه شابه 50,000. وكاين مفاجاة كبيرة اللي هي جبنا لكم كاس تاع لاتاي ها voilà فيه 12، هذا اللي كنا نبيعوه 350. شحال هكا، شحال تخيلوا السومه؟ 180,000. فيه ال doré، فيه هذا ال couleur، فيه هذا ال motif تاني شباب بزاف ها voilà 180,000 صاي. وفيه ال argent شايله الكمية محدودة، اللي ما بكرش ما يلومنيش. هيا 180,000، 180,000. هيا والحاضر يعلم الغايب.